واش ça va بخير، لاباس عليكم، اموركم مزيانه؟ ناري شحال ما بقيت درت لكم فيديو، حتى شي واحد ما يسولني يقول لي علاش تعطلتي باش تحط لنا فيديو في يوتيوب. ناري على دخله درت لكم، ما زربش عليكم في الدخلات. ترى يوتيوب باش تحط فيه فيديو خاصك ليه من شهر لشهر ولا من شهرين شهرين باش يلاه تسمى واحد ال créateur de contenu. راه الافكار كيتقاداو لي انا، كيوصلوا الافكار عندي حتى اليوتيوب كيتقاداو لي. مازال انستغرام فكرة كل نهار. by the way، اللي ما عندوش انستغرام ديالي @8 اسامه. ما لاحظتوش في وجهي شي حاجة مبدله على الفيديوهات اللي قدام؟ راه وليت كنحسن اللحية وكنخلي غير القدومه وال moustache. واش فهمتي ولا لا؟ بلا ما تكذب عليا كيجاوني، بلا ما يجي شي واحد في les commentaires بدا عليا لا راه ما جاتش معاك القدومه وال moustache. ماشي سوقك اخويا، انا عجبتني، انا بغيت نديرها. واخا وليت كنبان بحال شي جدارمي ما عندوش الفردي، ولكن ماشي مشكل. اصلا هذا الفيديو هذا على الجدارميه والبوليس، الا مشيت نتوما سبابي. ها باش نقول لكم صراحة خليت القادوم باش الا بغيت نبدا نفكر نبدا ندير بحال ما هكا نبدا نفكر. واش فهمت؟ ايوا الحمد لله على كل حال. قلتي الحمد لله ولا كتسنى تعطس؟ ها باش نقول لكم واحد المعلومة وديروها في بالكم، راه اكدت الدراسات ان من علامات الجمال حتى واحد ما كيبغيك، حتى واحد ما كيهتم فيك، حتى واحد ما كيتسوق لك واش انت حي ولا انت ميت، حتى واحد ما كيجيب عليك حتى شي خبر. وباش عرفت ان هذه المعلومة صحيحه، وقسما بالله صحيحه، شوفوا انا شحال زوين، ها ما شاء الله، حيد عينك ولا نفقسها لك. ونزيدكم واحد القضيه، انا راه ما مصاحب، ما كنبغي حتى شي وحده وما كنهتم في حتى شي وحده، ومن فوق هادشي ما باغيش نتصاحب، ومن فوق من هادشي كنتصنت الاغاني ديال الحب وستورياتي كاملين اغاني ديال الحب وهادشي هذا، وكنخلي بنادم ما يشك فيا. انا هكا غادي تسولني علاش، غنقول لك انا هكا ماشي سوقك. كيبان لي هذا الفيديو هذا هو الاخر عندي ف la chaîne. المهم ما علينا، ندخلوا في story time وندخلوا في صلب الموضوع. صلب الموضوع اش هاد الكاميلات كاميلات ك كالي ك كالي كلمات كلمة، ما عرفت كيفاش تخرج هاد الكلمات هادي. ايوا ما علينا، هاد story time اللي غادي نعاود لكم هي تقريبا ثلاثة ديال les story time، حيت ثلاثة المرات هما كيشدوني البوليس. اول story time غادي نعاود لكم اللي هي هذه. سيدي حل معايا ودنك واسمع مزيان. في يوم من الايام، او بالاحرى واحد النهار، واحد الدري كان كيقرا معايا، كان كيسكن حدا جداتي، ونهار مشيت عند جداتي قلت ليه نتلاقاو. عمرني ما تلاقيت معاه حتى لهذاك النهار، وسبحان الله في هذاك النهار غادي يشدونا البوليس. ما علينا، عيطت ليه، درت معاه، تلاقينا فين كدا، فين غادي نمشيو نريحو. قال لي نمشيو نريحو في قهوه. قلت له لا لا، ما فينا اللي نمشيو نريحو في قهوه، نمشيو نريحو غير في واحد البلاصة كاين فيها ال gazon وكطلع على l'autoroute. هي هذيك. تمينا غادي لديك البلاصه، شوية وهي دوز واحد ال trafic فيها جوج ديال البوالسيه. هبط سيدي واحد البوليسي، السلام عليكم، السلام عليكم، la carte nationale؟ ما عنديش. قال لي اعطيني تليفونك، وانا نعطيه تليفونك ويقول لي تبعني لل trafic. اش كنشوف فيك؟ قلت لي كيفاش الشاف نتبعك لل trafic؟ قال لي تبعني لل trafic وغادي تعرف علاش. هو يقول الدري صاحبي تا هو، قال لي اعطيني تليفونك. شو تا هو من الكلاخ ديالو عطاه تليفون، هو يقول لي تبعني حتى لل trafic. طلعنا سيدي لل trafic، ريحنا، وحنا نلقاوها سيدي عامرة بواحد ثلاث، كانوا فيها شي اربعة ديال الناس ولا مع ثلاثة ديال الناس، تما مساكن ما دايرين والو شادينهم. يعني ذاك النهار مع طنيده شي قربال ولا ما عرفت شنو هو، وخاصهم واحد العدد ديال الناس باش يكملوه يشدوا فيهم الناس. اسيدي هما يشدونا. هي هذيك، طلعنا في ال trafic، تمينا غاديين معاهم، دورونا الكوميساريه. تخيل معايا راكب في ال trafic تسمع داك دب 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 دب. عمرني ركبت في شي trafic حتى لذاك النهار اسيدي ديال البوليس. تمينا غاديين، دورونا الكوميساريه، هبطونا، هبط زيد زيد، بحال عرفتي داك الشيء بحال خاطفين شي بنك ولا ما عرفت شنو. هبط هبط هبط، دير ايدك وراك. درنا ايدينا ورانا، والله ما نكذب عليكم، درنا ايدينا. دابا كتصاحبوني كنقول لكم بحال ما كتصاحبوني كنكذب عليكم، والله ما كنكذب عليكم، راه هادشي اللي كنقول فيه صحيح عباد الله. خويا تيق ولا ما تيقش. هي هذيك، هبطونا، درنا ايدينا ورانا، دخلونا الكوميساريه، وقفونا بحال ما هكا. يلا فاش كتبغي تصور شي فيديو كيجيو كاع الاعداء اللي حداك هنايا سيدي كيبداو ماطيشه 40 ماطيشه السير. المهم دخلنا، وقفونا بحال ما هكا، باقي كاع ما دخلنا لداخل في الكوميساريه، وقفونا غير على برا، بقينا واقفين واقفين. الكوميساريه باقي ما تحلاتش، وقال حنا اول وحدين غادي يدشنوا بينا الكوميساريه هما حنايا. بقينا واقفين سيدي بحال ما هكا، كيتسناو واقيلا في هذاك اللي غادي يدير لينا pointage، غادي بوانتينا. حنا واقفين بحال ما هكا كنتسناو كنتسناو. انا تخلعت صراحة حيت عمرو طرا لي ذاك ال plan، اول مرة غادي يشدوني في هذيك اللقطة. او جا عندي ويقول لي عطيني تليفونك، انا عطيته ليه بحال الحمار، قال لي طلع ال trafic. او يعني تليفوني غادي يقلبو يقدر يلقى فيه شي حاجه، واخا انا عارف سيدي تليفوني ما فيه حتى شي حاجة، يولي مقلبو يلقى فيه شي حاجة. او شوية جا هذاك الضابط الشرطة ولا ما عرفت شكون هو، دخلنا، قال لنا جلسوا في واحد البلاصة. عرفتي واحد البياصات جلسنا فيهم يا خوتي، واحد البياصات جلسنا فيهم، عرفتي البرودة كتحس بها طالعه لك مع التنينه ديالك، البرودة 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 البرودة. عيطوا على شي وحدين، عيطوا على دوك الثلاثة اللي كانوا شادينهم معنا في ال trafic، عيطوا عليهم، قال لهم اجيو، دخلوهم بوانتوهم، قال لهم اسميتك اسميت باك اسميتي هذه طن طن طن. صافي عيطوا عليا انا وصاحبي. شفت في الدري صاحبي شاف فيا، مشينا قالوا لينا اجيو نتوما نبوانتيكم حتى نتوما. دخلنا عندهم، السلام عليكم، يلا غندير بحال هكا، السلام عليكم. وقول لي حيد ايدك، ما ديرش لا بحال هكاك. طلقت ايدي، قال لي ما ديرش ايدك هكاك، دير ايدك وراك. درت ايدي ورايا ويقول لي حيد ايدك من وراك. قلت لي واش شاف هاد اليد فين بغيتيني نخشيها؟ راه شي جنويه نقطعوا هاد اليدين هاد. هي هذيك والله ما قلت لهم هادشي هذا حيت الخلع شاداني من سميتو. ايوا السلام عليكم، السلام عليكم، اشنو سميتك؟ سميتي اسامة بن اسامه. سميت باك سميتو فلان بن فلان، سميت ماماك فلانه بن فلان. عطيتهم كاع دوك المعلومات. الدري صاحبي تا هو السلام عليكم، السلام عليكم، اشنو سميتك؟ قال لهم داك الشيء. غير كنشوف في الدري صاحبي اللي كان معايا كنقول له عمرهم شدوني تا كانوا محل، انت منحوس واخر مرة باقي نجي عندك. صافي سالاو منا، قايدوا les informations ديالنا، سميت موك، la carte nationale، BA، داك التخربيق. انا ما كنتش هاز معايا la carte nationale، عطيتهم غير BA. المهم طاباونا داك الشيء، ما لقاو عندنا حتى شي حاجة. هي هذيك دخل واحد البوليسي اخر سيدي لواحد البيرو اخر باش يكتشف ان دوك les informations واش صحاح عطاوهم لذاك البوليسي اخر. دخلنا بدا كيتاكد اشنو سميتك عاوتاني، سميتي اسامة بن، ويقول لي فاش زيد؟ وانا نقول لي زيد في 2003. قال لي فراسك 2003 اش كيوقع ليهم في الحبس؟ قلت لي اشنو كيوقع لهم عمي في الحبس؟ قال لي كي اويلي انا وانا اشوف في الدري صاحبي شاف فيا شفت فيه ويدير لي صافي. قلت لي صافي. ايوا سيدي عطيتو les informations ديالي، عاود تاكد منهم لقى داكشي كامل. قلت له داك البوليسي الاولاني راه صحاح. ايوا يا سيدي صافي خرجونا. تخيلوا معايا مع خرجونا وما يدخلوا واحد الدراري عرفتي باقيين صغار، دخلوهم تما باغيين يكملوا بهم العدد ديال ال pointage. ايوا يا سيداتي سادتي خرجنا وانا نشد في هذاك الدري صاحبي شنقت فيه، قلت لي اخر مرة باقي تقول لي نتلاقاو. story time الثانية الاخوان اللي كانوا شدوني فيها البوليس، هذه story time اسيدي بحال كتشوفوها بعينيكم وتشردت فيها واحد التشريده. المهم غنعاودها لكم. واحد النهار اسيدي كنا مريحين فين؟ في المدرسه، باركين كنبريباريو، جالسين كنبريباريو préparation، حيت ديك الساعة ما بقى لينا والو. قلت لكم ال national ديال BTS ما بقى لينا والو غادي ندوزو، كنا كنبريباريو. هي هذيك اسيدي واحد الدري صاحبنا كيسكن في سطات، شو دماغنا اشنو قال لنا؟ كيسكن في سطات، عيطنا ليه عنده anniversaire. السلام عليكم، فين؟ ça va بخير لاباس عليك؟ واش اليوم عندك l'anniversaire؟ قال لنا اه. قلنا ليه حنا غنجيو عندك. قالوا معايا غنمشيو عنده من كازا حتى لسطات، مشينا عنده باش ندوزو مع l'anniversaire. هي هذيك اسيدي الدري صاحبي قلت ليه نمشيو، قال لي نمشيو، تا هو ما كيعرفش. لا مشينا ركبنا في موطور والموطور ما فيهش l'assurance، قال لي غنمشيو اللي ليها ليها نديرو cash cash وغنمشيو. مشينا درنا l'essence، درنا شي 50 درهم l'essence، باقي عاقل عليها نهار الجمعه، النهار هذا عمرو يتنسى ليه. شدينا الطريق اخوتي، تمينا غاديين، عرفتي في الطريق غاديين ما نعاودش لكم عافطين على رايبين كيف كيقولوا، سيري تعيش فراني تموت. عرفتي واحد الصهد يا خوتي راه ما نعاودش، راه باقي عندي الفيديو راه كنت حاطه في انستغرام باقي عندي. خبطنا الدروه، خبطنا برشيد ودخلنا سطاد. واحد البوليس يا سيدي وقف في ال rond-point، حنايا جايين بموطورات، يلا شعل الضوء احمر حنا نحرقو. احتراماتي الناس ديال سطات، سطات ما عندهمش جديتيات واقيلا، عندهم غير بوليسي في ال rond-point كيخرج كيدير لك بحال ما هكا. هي هذيك خرج بغى يشدنا وحنا نهربوا ليه. روندانا البوليسي الثاني، البوليسي الثاني تا هو خرج بغى يشدنا، هربنا ليه. مشينا بقينا غاديين هربنا مع ديك الخلعة تصاد، دخلنا لواحد الدرب، ومن سبحان الله من داك الدرب هو اللي كيسكن فيه الدري، حتى دخلنا ليه حنا صدفة هو كيسكن فيه الدري. عيطنا ليه الو السلام عليكم، حنا راه في البلاصة فلان فلانيه حدا، حيت حنا دايرين معاه نتلاقاو حدا كارفور. تلاقينا معاه تمايا، طلعنا عنده الدار، جلسنا السلام عليكم السلام عليكم، قلنا ليه الشي احنا جينا عندك من كازا، قالنا الله يحفظكم ليا كبرتوا بيا جيتوا عندي. ويقول لنا انا براسي ما عارفش l'anniversaire فين غادي نديرو، اين قهوة غادي نديرو، باقي ما ريزيرفيت. ركبنا في موتور شي 3 places، تمينا غاديين، مشينا لواحد القهوة في الدخلة ديال سطاج، دوزنا العيد ميلاد بخير، ضحكنا نشطنا خلقناها. فداك l'anniversaire شفرت ليهم الفانيد، ما خليتش ما ديت ليهم، بلبلت انا وانت، كنت انا هو الحلقة المعروفة في هذاك l'anniversaire. راجعين بحالاتنا سلمنا على الدري، joyeux anniversaire joyeux anniversaire، طولة العمر ان شاء الله، يلا حيد تهلا لنا في راسك. الرجع تخيلوا معايا كيفاش راجعين في الطريق، تخيلوا معايا نتوما كيفاش راجعين في الطريق، نار في la gare ما نعاودش ليكم. تخيلوا معايا شادين ليها القليلة شي 90 في الطريق ولا 80 بموطور من سطات، راجعين مع شي 6، كيقول لي الدري 6:30 غادي نكونوا تما في كازا. غادي ناطاطات خبطنا ثاني برشيد، حتى الخرجه اللي غادي تخرجنا من برشيد، صافي غنخرجوا من برشيد غنتمو غادي في الطريق ديال الدروه، كاين واحد ال barrage ديال البوليس وحنا ما عندناش الموتور فيه l'assurance، ناري دايرين كاسكات دايرين كلشي، والموتور اللي داز اصلا كيشدوه تما، مع كانوا دايرين واقيلا حمله على الماط. الوقفة اللي غادي نوقفوا بحال هكا غيدير لينا ها وحنا نوقفوا. السلام عليكم السلام عليكم، وريقات ديال الموتور. قلب لنا الوريقات ديال ال moto، l'assurance يلاه غيجبدها لك، قلبها، كيقول لي البوليسي راه مسالي. الشاف راه ما كايناش l'assurance، هذيك راه هي l'assurance تاع عندك. قال لي هذه راه قديمه، هذه راه سالات. ويقول لي راه ما كايناش l'assurance. صافي شدنا وحيد لي الموتور، قالنا نزلوا. نزلنا، وقف الموتور بحال هكا. والمشكل الا ما كانش عندك l'assurance راه مشكلة كحله، خصوصا الا كنتي ضارب شي واحد ولا شي حاجه، تقدر تمشي فاتن للحبس الا ما عندكش l'assurance ديال الموتور. ويوقفنا بحال هكا، عيط للبوليس باش يديو لنا الموتور. انا بقيت واقف. صافي جاو البوليس، هزوا الموتور بحال ما هكا، هما يدوه وداو معاه حتى الدري صاحبي. وانا بقيت، قسما بالله العظيم الا بقيت غير في الخلا والقيفار ذاك النهار. وبدا كيطيح الظلام شي 8 ديال العشية بحال هكاك. صافي الضوء بدا كيطيح. قال لي الدري الحق عليا ال commissariat، وانا ما هاز معايا لا فلوس لا حتى شي حاجه. الحل الوحيد اللي بقى ليا هو نشد شي auto-stop ونمشي لكازا. كنت واقف تمايا، واحد الدري مالو هو كان واقف حدايا تمايا وشادينو صاحبو، تا هو شادينو البوليس، وصاحبو داو ليه تا هو الموتور ومشى معاهم تا هو ال commissariat. وبقى داك الدري بحال بقيت انا ويا ديك الوقيته. وانا تقول الدري بالرجوله الا كانت عندك شي 100 ريال عطاني نشد بها طاكسي نلحق على الدري صاحبي في commissariat. ويقول لي خويا والله ما عندي 100 ريال، 100 ريال الوحيدة اللي عندي هي هذه، هي اللي غادي نمشي بها نلحق بها على صاحبي، غنمشي بها سميتو. ويقول لي بلاتي بلاتي، انا ندوي لك مع البوليسي، الا بغى يديك معاهم ال commissariat. ويقول ليه الشاف دي معاك هذا الله يحفظك. ويقول لي سير ولا نخشي لك رجلي في التنينه ديالك. هو يهرب بحال ما كقطع الشنطة من الجهة الاخرى. ويقول لي الدري ها انت راه سمعتيني اش بغيت نقول ليه، ولكن راه هو اللي ما بغاش. ويمشي ويشد الطاكسي ويلحق على الدري صاحبه. ايوا سيداتي وسادتي، هنا جاءت الحلقة الاخيره. هي انا بقيت صافي غير في الخلا وقفار وما عندي فاش غنرجع. الحل الوحيد اللي بقى لي هو ندير auto-stop. الطوموبيل الاولى داز، كندير لها بحال هكا ب auto-stop، الطوموبيل الثانية auto-stop، الطوموبيل الثالثة auto-stop، الطوموبيل الرابعة auto-stop. والو، جلست في الارض وانا ندير بحال هكا. والله ما نكذب عليكم، جلست قفاز وانا ندير بحال هكا. جالس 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 شحال وانا جالس كنفكر. واحد اللحظة عاوتنات، قلت لي ليها نعاود ندير auto-stop. الله الله وعسى. ايوا من سبحان الله ملي مرضي الوالدين، auto-stop بحال هكا، ويدوز واحد مول الداسيا. مول الداسيا سلط عليا بحال شي انسان كان خاصو في هذيك الوقيته يدير الخير، دار الخير فيا انا. الله يرحم لي الوالدين في هذاك النهار. ولد مراكش انا، يا ربي بغيتك شي نهار تشوف هذا الفيديو هذا ولا شي حاجه، انا نعاود نتلاقى معاك، نعاود نرحم لك والدي. وقف ليه: السلام عليكم. السلام عليكم، مالك اخويا؟ فين غادي؟ قلت ليه انا ولد كازا وتقطع بيه الحبل، وليت بحال شي واحد الله ما كذب عليك. يقول لي طلع طلع. قال لي انا خويا راه حدي حند الدروه. قال لي الدروه ما غنفوتهاش، يا طلع بعدا نوصلك الدروه ونشوفوا واش غنديروا معاك. طلعت معاه. قال لي مالك اصاحبي واقف هنا في الخلا بوحدك؟ وانا نعاود ليه، قلت لي راه كنت غادي انا والدري صاحبي، شدونا البوليس كذا كذا. عاودت ليه الفيلم. قال لي طلع ماشي مشكل. قال لي شوف ما تبقاش كاعي دابا. قال لي صافي، قال لي دابا هو مشى لل commissariat. قال لي انت ركبتي معايا، قال لي ما يخصك الخير عشيري، قال لي غنوصلك فين ما بغيتي. صافي تميت غادي بحال هكا، ويوصلني مسكين حتى للدروه، وقفني تمايا وينزل ويخلص لي طاكسي. والله ما نكذب عليكم، خلص لي طاكسي ابيض، وصلني حتى لكازا وعطاني 10 دراهم. قال لي انت شد باب شي طاكسي، لو وصلتي لكازا شد باب شي طاكسي حتى لدارك. عرفتي نزلت وانا نسلم عليك، قلت لي خويا الله يرحم لك الوالدين، الناس بحالك والله الا قلال. رحمت لي والدي. قال لي هاني اخويا، قال لي ماشي مشكل، اصلا قليل اللي كتلقى ولاد الناس بحال ما هكا. story time الثالثة اللي كانوا شدوني فيها البوليس، هذه غير بوحدي، هذه غتخراوها بالضحك. هذه واحد النهار اسيدي كنقرا في المدينه، كنت قاري داير واحد ال formation كنقرا. صافي ساليت ال formation مع شي 6 ديال العشيه، خارج. الناس اللي كيعرفوا جهة الكره الارضيه، واحد البلاكه ديال الطوبيس راه كتكون ديما pleine، بو ديما كتكون عامرة ديال 120، كيكونوا فيها طوبيسات بعدا بزاف. مي جاي لها باغا نشد الطوبيس من تما باش نطلع لدارنا. كنت لابس واحد السروال جين مشرك، فهمتوا؟ وكنت دايز وكانوا البوليس تما civil. الناس اللي ما كيعرفوش بوليس civil، هو بوليس لابس لبسه عاديه، هذا هو البوليس civil. يا ديك واقف كنتسنى في بلاكه ديال الطوبيس، جاي باغي نشد الطوبيس، يجي عندي: السلام عليكم. وانا نقول السلام عليكم. لي la carte nationale ديالك جبدها دابا. وانا نقول ليه شكون انت اللي كتقول لي جبد la carte nationale؟ ويقول لي معاك البوليس. قلت لي باش غنعرفك اسيدي بوليسي؟ ويدير لي بق، هز التريكو ويوريني الفردي وال menottes، ويقول لي باقي شي حاجة اخرى نوريها لك؟ وانا نقول ليه اسمح لي الشيف، راه والله ما هز معايا la carte nationale. ايوا ويقول لي بقى كيشوف فيا، ويقول لي سير بنتي لي دري زوين وما نديك نسخسخ. وتخيلوا معايا خوتي، والله ما كتبان عليه بوليس. وخدمته ذاك النهار صافي يا ديك. المهم كانت هذه story time الخفيفة الظريفه. بعض المرات كتكون دابا انت ما داير والو، ما داير والو، ها كيوقف عليك شي بوليسي ولا شي حاجه، كتولي داير، واخا انت ما داير والو كتولي داير. والله ما كذب. ولا كدوز شي نهار ال trafic ديال البوليس، انت راه ما عندك والو، ما هز معاك والو، كتولي بحال هاز معاك وكتقلب في جيوبتك وحالتك حاله وانت راه ما داير. صراحه. الله الله، الوطن الملك، الشرطه، الله يخلي لنا البوليس ديالنا. المهم كانوا هادو هما les story time خفاف ظراف اللي عاودت لكم، كانوا شدوني فيهم البوليس. الى عجبكم ال plan، ان شاء الله نقدر نعاود لكم شي story time اخرى طرات ليا. وهكذا كان الفيديو الاخوان، وهكذا كانت سالة story time. ولا عجبكم الفيديو خليو like، subscribe، وديروا شي commentaire زوين، وما تنساوش تابوناو عندي في انستغرام، وتهلاو ليا في راسكم، وكنبغيكم بزاف. أوف.